شوي مجهد. وأنت أيضا يا شيخ سعد قبل ذلك اعتذرت مرتين من المسجد المكي من مكة المكرمة، طبعا مرتين طلبوك للصلاة في الحرم المكي واعتذرت سنتين برضه. هذا صحيح، كان من الأمير عبد المجيد رحمه الله رحمة واسعة، طلب حقيقة أن أكون إمام للمسجد المكي، ولكن يمكن ربما يعني عرف بعض الناس أن السبب هو أولا أنا يعني لست أهلا لهذا المكان أولا، وإن كان الكل يريد هذا المكان لكن لست أهلا، أي والله لست أهلا، إنما هو للشيخ السديس والشيخ الشريم وبقية الأئمة ما شاء الله تبارك الله. لكن كان فيه يعني رغبة من الوالد والوالدة حفظهم الله أني أبقى يعني قريبا منهم، وحقيقة استجبت يعني هذا الأمر، أنا أبقى قريب منهم. يعني ما تشعر بندم أو شيء من هذا؟ لا بالعكس، طالما أنه في